الفضل الكبير للتكنولوجيا في توفير الوقت والجهد للإنسان لا يمكن لأحد نكرانه، فسيدة المنزل صارت أكثر حرية وأصبح لديها من الوقت ما يكفي للاعتناء بنفسها وأولادها. تلك إحدى فوائد التكنولوجيا، فبعد غسل الملابس بطريقة ذكية كانت الأطباق هي الأخرى لها نصيب من هذه التقنيات الحديثة، حتى صار بإمكان أي سيدة سواء كانت ربة بيت أو عاملة أن تنجز معظم أعمالها المنزلية المتعلقة بكبسة زر واحدة. كل تلك التقنيات التي قدمت خدمة عظيمة للبشرية في النهاية تحتاج إلى إدامة وعناية لضمان كفاءتها لوقت أطول، وأول أساليب العناية هو التنظيف. يا ترى كيف من الممكن تنظيف غسالة الأطباق؟ أولاً، نزع الرفوف الخاصة بغسالة الصحون ونقعها في وعاء كبير يحتوي على الماء والخل الأبيض، ومن ثم ملء نصف الحوض الخاص بغسالة الصحون بالماء، فيضاف كوبان من الخل الأبيض بغية تنظيف جدران غسالة الأطباق وقاعدتها. في حال عدم وجود الخل الأبيض يمكن استخدام عصير الليمون الحامض أو المنتج الخاص بتنظيف غسالة الأطباق. ثانياً، مسح حواف الباب جيداً باستخدام قطعة من القماش أو اسفنجة مبللة بمحلول الخل والماء، أو فرشاة أسنان قديمة ذات أسنان ناعمة، بهدف الوصول إلى الزوايا التي يصعب الوصول إليها عند التنظيف بالقماش. كما إن من المستحسن فتح باب الغسالة لبعض الوقت بعد كل دورة من أجل تهويتها. هذا وهناك بعض الخطوات البسيطة التي لابد من اتباعها للحفاظ على سلامة وصيانة الغسالة وحمايتها من الانسداد، ومن أهمها التخلص من بقايا الطعام وفضلاته قبل وضع الأواني والأوعية في الغسالة منعا لانسداد الفلتر الخاص بها، وفتح صنبور المياه الساخنة مدة لا تقل عن دقيقتين حتى تسهل من ذوبان الدهون المتراكمة.